بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الكرام الطيبين. السلام عليكم. Today we shall continue studying the salivary glands. The last lecture we studied the parotid gland. We shall study today the submandibular gland. The submandibular gland, submandibular يعني تحت المانديبل تحت الفك. is usually just palpable. ممكن انه الواحد يتحسسها يجسها من الأسفل. It has a larger superficial part نسميه البدي. هذا larger superficial part زين اللي نسميه شنو البدي and شنو and a smaller deep part نسميه البروسيس. هذا إذن هذا larger superficial part وهذا small deep part نسميه superficial part سميناه البدي أو شنو اللارج بارت، والسمول بارت سميناه الديب بارت أو سميناه بالبروسيس. The two parts are continuous with each other. شوفوا أكثر على شكل شنو with each other forming a U shape around the posterior border of the mylohyoid. هذا المايلوهايويد muscle. هذا المايلوهايويد muscle. مايلوهايويد سميناه مايلوهايويد لأنه ارتباطه بالمايلوهايويد لاين والهايويد مايلويد لاين والهايويد بون. يفترق يجي من مايلويد لاين إلى شنو إلى الهايويد بون. The body of the gland is partly under the cover of the mandible. شنو مغطي من هو المانديبل. البدي مغطي المانديبل. Yeah. It has the three surfaces: inferior covered by skin and platysma. Inferior covered by هذا السكن والبلاتيزما. هذا البلاتيزما مجهول. هذا يفترض ايش جاي احنا شايلين السكن والبلاتيزما. هذا الانفيرير شنو يعني الجهة اللي من يم النيك. It has three surfaces: inferior covered by skin and platysma. Lateral related to the medial surface of the mandible. شلون يعني؟ هذا الميديال سيرفيس اوف ذا مانديبل. هذا هو اللاترال سيرفيس مالت شنو؟ مالت الجلاند. اذا اللاترال سيرفيس مالت الجلاند ويا من يروح العلاقه ويا الميديال سيرفيس مالت المانديبل. and شنو؟ هذا صار عندنا تو سيرفيسز. زين وين يقعد هنا هاي الفوسا شو نسميها سبمانديبولار فوسا. احنا هنا بهاي المنطقة عندنا تو فوسا، واحد من عندهم نسميه سبمانديبولار فوسا والثاني سبلينجوال فوسا. هذا السبمانديبولار فوسا يقعد وين؟ العفو السبمانديبولار جلاند يقعد بالسبمانديبولار فوسا. and medial related to the mylohyoid, hyoglossus and digastric muscle. خلينا نشوف وين المايلوهايويد. هذا المايلوهايويد هذا الميديال سيرفيس مالت الجلاند. علاقته ويا من مايلوهايويد هذا المايلوهايويد. هايوجلوسوس هذا الهايوجلوسوس. الدايجاستريك هذا الدايجاستريك. هذا الدايجاستريك. هذا البوستيريور بيلي اوف دايجاستريك وهذا الانتيريور بيلي اوف دايجاستريك muscle. زين. The deep process lies between the mylohyoid and hyoglossus muscle. هذا الديب بارت. شوف هذا الديب بارت بين منو هذا الهايوجلوسس وهذا المايلوهايويد. الديب بارت lie between the mylohyoid and the hyoglossus muscle. The submandibular duct passes from the anterior aspect of the process and crossed by the lingual nerve. هذا الدكت مالته. هذا الدكت منين يفوت؟ من الميديال سيرفيس. شوفه ميديال سيرفيس هذا المانديبل. زين وهو شنو داخل المانديبل. اذا هذا الميديال سيرفيس. هذا السيرفيس القريب من التونج. الميديال سيرفيس اوف ذا بروسيس اوف ذا ديب بارت ويطلع الى الامام يعبر من هو؟ يعبر شنو اللينجوال نيرف. crossed by the lingual nerve. Submandibular duct passes from the anterior aspect of the process and crossed by the lingual nerve. It opens by 1 to 3 orifices into the oral cavity. يفتح وين؟ داخل الاورال كافيتي بواحد او الى 3 submandibular duct. يجي لهنا يفتح شنو؟ بواحد الى 3
شوفوا هنا هذه شنو المكانات او المكان اللي يفتح به السبمانديبولار شنو داكت. هسه راح نشوف يفتح بفتحه الى 3 فتحات. الدكت يروح يفتح بالاورال كافيتي بفتحه من 1 الى 3 فتحات from 1 to 3 شنو 1 to 3 orifices into the oral cavity. The submandibular duct emerges from the medial side of the deep part of the gland in the oral cavity and passes forward to open on a summit of a small sublingual papilla. هذا هو summit of the sublingual papilla. هذا sublingual fold، هذا sublingual papilla زين، ويفتح عليه السبمانديبولار داكت. السبمانديبولار داكت لقينا السبلينجوال بابيلا وفتح عليه 1 إلى 3 orifices. زين. Beside the base of the frenulum، beside the base of the frenulum of the tongue، يعني على جانبي شنو؟ على جانبي الفرينيلم. الفرينيلم مالت التونج هذا. إذن عندنا سبلينجوال بابيلا هنا، سبلينجوال بابيلا هنا، والسب مانديبولار دكت يجي يفتح عليه فتحة، يفتح عليه بفتحة إلى 3 فتحات. زين. السب لينجوال بابيلا هذا يقع على جانبي الفرينيلم مالت التونج. مالت التونج. زين. The branch of the duct can be examined radiographically. بالأشعة ممكن إنه شنو نفحص هذه الفروع مالت هذا الدكت after injection of a radiopaque medium، مادة معتمة للأشعة، ونسمي هاي العملية سيالوغرافي، تصوير الملون المن للقناة اللعابية. زين. sublingual gland. The sublingual gland lies below the mucosa of the floor of the mouth anterior to the deep process of the submandibular gland. وين مكانه؟ خلينا نشوفه. هذا شوفه، هذا sublingual gland، هذا anterior طبيعي وين؟ تحت الميوكوزا مالت الفلور مالت الماوث. هذا الديب part of the submandibular gland هو anterior to it. هذا sub شنو؟ sublingual gland. زين. Below the mucosa of the floor of the mouth, anterior to the deep process of the submandibular gland, most of the 10 to 30 sublingual ducts open separating to the floor of the oral cavity on the free surface of the papilla. شنو معنات هذا الحكي؟ هسه احنا اتفقنا بانه submandibular تكون من جزئين، جزء superficial سطحي كبير وسميناه بودي، جزء داخلي سميناه ديب وسميناه البروسيس. من الديب جهة الميديال مالت الديب يطلع قناة سميناها سبمانديبولار داكت. وين راح؟ فتح على بابيلا. البابيلا وين مكانه؟ على جانبي البرينيلا مالت التونج. فتح بثلاث فتحات، يعني فتحات من 1 إلى 3 فتحات، وقلنا ممكن نصور اشعاعيا باستخدام مادة معتمة. خلصنا من سبمانديبولار شنو جلاند. جينا على سبلينجوال جلاند. سبلينجوال جلاند يقع تحت الميوكوزا مالت الفلور مالت شنو؟ مالت الاورال كافيتي، بس شنو؟ anterior to the deep part. هذا شوف، هذا الديب بارت وانتيريور تو ات. طبيعي هنا السبلينجوال عنده ميزه تختلف عن السبمانديبولار، بانه ما عنده دكت رئيسي اللي يفتح به داخل الاورال كافيتي، لا، يفتح عن طريق واحد من 10 الى 30 شنو فتحه. هاي 10 الى 30 فتحه ممكن ان نلقاها على السطح العلوي superior surface مالت البابيلا او مالت شنو مالت الجلاند. وهذني تفرز كل تدني الفتحات اللي قلنا من 10 الى 30 تفرز السلالة بداخل الاورال كافيتي. زين. شنو سبمانديبولار جانجليون؟ هذا هو السبمانديبولار جانجليون، هذا اللون الاحمر. اريد اكبر الصورة بعد شوية حتى تفيدنا نستفاد من عندها. هذا السبمانديبولار
submandibular ganglion. The submandibular ganglion lies between the hyoglossus muscle medially and the mylohyoid muscle laterally. وين؟ بين نرجع للصورة اللي فوق. وين المايلوهايويد والهايوغلوسوس. مايلوهايويد والهايوغلوسوس. هذا من هو اللي قلنا عليه شنو submandibular ganglion. The submandibular ganglion lie between the hyoglossus muscle medially and the mylohyoid muscle laterally, above the submandibular duct and below the lingual nerve. بقى خلينا ندرسها ان شاء الله. هنا هذا شنو؟ هذا الدكت مالت من؟ مال submandibular هو اعلى منه فوقه وهو تحت اللينجوال نير. المايلوهايويد شنو؟ المايلوهايويد وينه؟ شو يقول؟ الهايوغلوسوس مصل ميديالي زين والمايلوهايويد لاترالي زين. اذا هو بين هذا السبمانديبولار بين الهايوغلوسوس هذا الهايوغلوسوس والمايلوهايويد. مايلوهايويد من الخارج والهايوغلوسوس من الداخل. الهايوغلوسوس ميديالي وشنو؟ مايلوهايويد laterally. Above the submandibular duct, below the sublingual, below the lingual nerve, from which it is suspended. باعوا هذا اللينجوال نيرف وهي جاية متعلقة به نازلة بالمنطقة. زين. The preganglionic fibers leave the skull with the quadrant tympani. quadrant tympani منو؟ فرع من الفيشل نيرف. تجي من شنو؟ تجي من السكال وتجي عن طريق الكوردات تمباني. هاي منو؟ بريجانجليونيك فايبرز. بريجانجليونيك فايبرز تجي من السكال عن طريق الكوردات تمباني اللي هو برانش من الفيشل نيرف وتروح شنو؟ تروح تسوي شنو؟ جويننج لللينجوال نيرف ومن توصل يم سبمانديبولار جانجليون تنزل بسبمانديبولار جانجليون تعطيها parasympathetic fibers. So the preganglionic fibers leave the skull with the quadrant tympani, a branch of the facial nerve, and then join the lingual nerve on their way to the submandibular ganglion. Some of the postganglionic secretory fibers enter the submandibular gland, others enter the lingual nerve, reaching the sublingual. يعني هنا الفايبرز هنا ايش قلنا؟ قلنا النيرف شنو؟ وين الكوردات تمباني؟ وين الكوردات تمباني؟ هذا الكوردات تمباني. هذا برانش من الفيشل نير. هذا هو الفيشل نير. فيشل نير كرينيال نير نمبر 7. يجينا من السكال انطانا فرع سميناه كوردات تمباني. كوردات تمباني دزلنا فايبرز تحمل باراسمباثيك بري جانجليونيك فايبر مشت ويا اللينجوال نير وصلت يم الجانجليون. نزلت بفروع يعني فايبرز شتته غدته بشنو؟ بالباراسمباثيك شنو؟ سبلاي. هنا صار عندنا شنو؟ الجانجليون صار بيه شنو؟ هو باراسمباثيك فايبرز. هنا راحت وزعت شطت من هاي الفايبرز للسبمانديبولا. رجعت النوب الفايبرز من الجانجليون ومشت ويا من؟ ويا اللينجوال نير وصلت المن؟ لللينجوال جلاند سبلينجوال جلاند حتى ايضا بدورها تعطيها باراسمباثيك انرفيشن. مفهوم؟ اذا الفايبرز جت ويا اللينجوال طبت بالجانجليون انطت شنو؟ انطت باراسمباثيك سبلاي للسبمانديبولار ورجعت للنيرف بنفس الوقت وراحت السبلينجوال انطتها ايضا باراسمباثيك شنو؟ باراسمباثيك انرفيشن. زين. السمباثيك انرفيشن او سمباثيك فايبرز منين يجيها؟ من السوبيريور سيرفايكال جانجليون. سوبيريور سيرفايكال جانجليون وتجي عن طريق شنو؟ اجت عن طريق الاكسترنال كاروتيد وطبت ويا شنو؟ الى المنظومه ووصلت المن؟ هذه وصلت الى شنو؟ الى السبمانديبولار جانجليون وطتها شنو؟
أعطتها sympathetic innervation. أعطتها sympathetic innervation. وطبيعي يتم عملية التوزيع أيضا يتم التوزيع مثلها، يعني تعطي sympathetic innervation للسبمانديبولار وترجع تعطي مرة ثانية شنو للسبلينجوال نيرف. شنو اللينجوال نيرف؟ اللينجوال ارتري عفوا. اللينجوال ارتري هو برانش من اللينجوال ارتري برانش من اللينجوال ارتري برانش من الاكسترنال كاروتيد ارتري، واحد من الانتيريور برانش اوف ذا اكسترنال كاروتيد ارتري في منطقة النك above the level of the or near the level of the hyoid bone. هذا الارتري يمر successfully وين؟ هذا الهايوغلوسوس. مرة يكون وراء يعني posterior to the muscle، مرة يكون deep to the muscle، ومرة يكون anterior to the muscle. هذا اللينجوال ارتري، هذا اللينجوال ارتري، هذا الاكسترنال كاروتيد ارتري. اجي مستوى الهايويد بون، شوفه يعطينا اللينجوال ارتري يفوت وين؟ الى داخل شنو؟ الى داخل اللور شنو؟ جو، الى داخل لور جو، الى الفك السفلي. شطينا يمر هذا الهايوغلوسوس مصر، مرة يفوت وراء، مرة ديب تو ات، مرة انتيريور تو ات. زين، اللي يفوت ديب، الجزء اللي يفوت ديب تو ذا هايوغلوسوس شطينا؟ يعطينا برانش نسميه دورسال لينجوال ارتري، يغذي لي الدورسال مالت التونج. من يطلع من وراء الهايوغلوسوس ماسل ايش راح يعطينا؟ راح يعطينا الجزء الثالث اللي هو anterior to the muscle. هذا ايش يعطينا؟ يعطينا ارتري نسميه arteria profunda lingua. arteria profunda lingua. هذا الارتريا بروفندا lingua شنو شغلته؟ راح يسوي انستموزس ويا الارتري من ذيك الصفحه مالت الاوبوزيت سايد. اذن posterior, deep and anterior to the hyoglossus muscle. The first part of the artery lies posterior to the muscle and form a loop on the middle constrictor and is crossed by hypoglossal nerve. هذه تفاصيلها يسموه. The second part runs deep to the hyoglossus muscle superior to the hyoid bone and give a branch of dorsum of the tongue. هذا بتاعنا. The third part اللي سميناه arteria profunda lingua ascend between the muscles of the tongue and anastomose with the artery of the opposite side. اكو صور هنا حبيت اشوف لكم اياها. شوفوا هذه شنو؟ هذه البلت، هذه البلت، هذا البلت. شوفوا هنا هذه الارتريات. هنا الشيء اللي حبيت اشوف لكم اياه هو البلاتين بونيوروسس. بلاتين بونيوروسس يطلع منه بالاتو جلوسوس ماسل. هذا شنو؟ هذا بالاتو فارنجس ماسل. شوف بيناتهم يجينا البالاتين تونسل. شوف بالاتين تونسل بيناتهم. هذا الاوفلا، مسكولا اوفلا. اكو ماسل مسكولاس اوفلا. هذا حبيت اشوف لكم اياه. زين. ايضا هنا عندنا بالاتو فارنجس ماسل هذا. وهذا منو؟ هذا البالاتو جلوسوس. هنا هي البالاتين تونسل. هنا هو التنسر باللي بالاتين ماسل. شوفه نازل الى الاسفل. هنا الهمرس مفتر من حوله يسوي لي البالاتين ابونيوروسس. زين. اكو عندنا صورة ايضا التنسر باللي بالاتيني هذا والليفيتر باللي بالاتيني. التنسر يشد شنو؟ السوفت بالات، في حين الليفيتر يرفعه الى الاعلى. شكرا جزيلا.